بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي جهل وتب ما أغنى عنه. لك قلت لا تقاطعني، شنو هاي أنت؟ العفو سيدي. ها؟ حيوان، خلينا نصلي، مو قدامنا مصورين وصحفيين. أبي لهب، أبي لهب مو أبي جهل. وشنو فرق؟ أبو لهب مو أخو أبو جهل؟ صحيح. صحيح. مو اثنينهم مشركين؟ صحيح سيدي. خلاص يلا. سيدي. تبت يدا أبي جهل. سيدي بس هذه آية قرآنية. سووها أبو جهل. يلا. ما أغنى عنه ماله. يلا. ماله. سيدي، سيدي، العفو سيدي. هم صليت مثل ذيك المرة وبدون ركوع أيضا. ولك أنت ايش قد تحترم؟ والله ذبحتني. يا سيدي الناس من تشوفك هيجي وأنت تصلي بدون ركوع ما تقتنع. والله الناس يفهمون إنه صدام حسين يصلي لله مو للناس. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم. سيدي الصلاة بعد ما خلصت يا سيدي. خلصت، أنا صلاتي.